ليه فجأة بتحس إن دماغك طافية ومش قادر تعمل حاجة؟ عمرك حسيت فجأة إن دماغك اتقفلت؟ مش قادر تركز؟ مش قادر تتحرك؟ ولا فاهم ليه؟ اللي بيحصل معاك ده مش كسل ومش ضعف، ده اللي علماء النفس بيسموه mental shutdown. الجسم والعقل ساعات بيكونوا تحت ضغط مستمر، وعشان يحموك العقل بيعمل حاجة ذكية جدا، يقفل بعض العمليات ويوقفك عن التفكير. بس المشكلة لما ده يحصل كتير حياتك كلها هتبقى متوقفة. طب ببساطة كده، يعني ايه mental shutdown؟ mental shutdown هي اللحظة اللي عقلك فجأة بيطفي، مش عارف تفكر ولا تاخد قرار ولا حتى تعبر، كأن دماغك قالت لك أنا قفلت، هرجع لك بعدين. طيب بقى عشان نفرق بين حاجتين بينهم شعرة، أنا كسلان ولا عندي منتال شات داون؟ الفرق بين الكسل والمنتال شات داون إن الكسل بيجي بعد شغل كتير ممكن نتغلب عليه بالعزيمة والإرادة، بس المنتال شات داون بيجي فجأة، مش مرتبط بحاجة عملتها قبل كده والعقل مش قادر يتحكم فيه. في علامات الناس مش واخدة بالها منها، إنك تنسى حاجة فجأة، أو الجسم ما يكونش متجاوب معاك، في صعوبة في الحركة، في صعوبة في الكلام، شعور بالفراغ أو انفصال عن الموقف، صعوبة في التركيز، صعوبة في اتخاذ القرارات، إحساس إنك مش موجود أو دماغك طافية. أغلب الناس بيفكروا أنا كسلان أو مش مركز، لا، ده جهازك العصبي بيحميك من الضغط النفسي. طيب إحنا ليه بنوصل للشات داون؟ علشان نتعامل صح لازم نعرف المشكلة جاية منين. المنتال شات داون بيحصل لما العقل يستقبل معلومات أكتر من قدرته على المعالجة، زي كمبيوتر بيرجع للسيف مود، أو لما المشاعر بتعلى لدرجة تمنع التفكير، زي الخوف والغضب والحزن، أو لما يكون في ضغط مستمر بدون استراحة، زي العقل كده لما يروح لحتة فيها ريسيت إجباري فلازم يعمل شات داون الأول، أو لما تكون في محاولة للسيطرة على كل حاجة في نفس اللحظة، ده مالتي تاسكينج. طب هيدينا ايه؟ انهيار. خلينا نشوف شوية أمثلة واقعية. لما تقعد على المكتب فجأة معرفتش تبدأ، حد يكلمك عن حاجة مهمة تحس إن عقلك مش شغال، في رسالة مهمة على الواتساب فتحتها فضلت 10 دقايق مش عارف ترد ومش قادر ترد، في نقاش في البيت أو في الشغل فجأة سكوت، مش قادر تعبر عن رأيك. طب ازاي نتعامل مع المنتال شات داون؟ خلينا نشوف شوية طرق مبتكرة ان احنا ازاي نتعامل مع المنتال شات داون. اول تقنية ستوب ذا وورد. لما عقلك يقفل اعمل بوز وما تفكرش لمدة 60 ثانية، اقعد عادي ما تتحركش، ما تحاولش تفكر، ما تحلش. هدف التقنية دي انك ترجع اشارات الدماغ من الاوفرلود للنورمال لود. على فكرة دي اسرع طريقة لفتح العقل. تاني تقنية معانا هي رول اوف 8%، قاعدة 8%، انك تختار حاجة واحدة بس من اللي دماغك قافلة بسببها ونحل منها جزء بسيط جدا ما يعديش 8%. هندي شوية امثلة بسيطة. لو عندك شغل كتير اعمل ايميل واحد بس، عايز تذاكر افتح الكتاب واكتب عنوان واحد بس، البيت مكركب رتب ركن واحد بس. العقل لما ينجز 8% بيعتبرها سيجنال ان الدنيا تحت السيطرة، وبكده هيخرج من الشات داون واحدة واحدة. في تقنية بقى لذيذة قوي أنا عن نفسي بحبها، اسمها ليبل ذا فريز، إنك لازم تحدد إيه الحاجة اللي مخلياك فريزنج. أنا دلوقتي في حالة شات داون، ده فريز مش حقيقة، العقل بيحميني مش بيعطلني. لما تسمي الإحساس العقل بيقلل 40% فورا من المنتال شات داون لأنك فصلت نفسك عنه. هنعمل حاجة كمان، إن إحنا هنعمل سنسوري ريست، إعادة تشغيل الإدراك. هنستخدم حواسك كلها عشان نعيد تشغيل المخ، زي مثلا انك تغسل وشك بميه بارده، تشم ريحه قويه زي ليمون او قهوه، امسك حاجه ملمسها مختلف، اسمع صوت ثابت ومريح، شويه ميوزك، شويه حاجه تحسسك بوجودك وسط الناس. ده بيعمل ريسيت نيورولوجيكال شبيه باعاده تشغيل السيرفر كده. وفي تكنيك ممنوع تفكر مسموح تكتب. لو حاولت تفكر اثناء المنتال شات داون هتزود المشكله، لكن لو ابتديت تكتب العقل هيبتدي يفتح، وهتكتب 3 جمل بس، مش هتكتب موضوع انشا يعني، هتكتب ايه اللي مضايقني وايه اللي ما اقدرش اتعامل معاه دلوقتي وايه اللي ممكن اعمله بعدين. الكتابه واحده واحده هتبتدي تفصل العقل المفكر عن العقل المشحون. وهننتقل لتقنيه جديده اسمها ميني ديسيجن، قرارات صغيره جدا. خد قرار صغير مش مهم ايه هو، يعني مثلا هشرب ميه ولا شاي، اقوم ولا اقعد، افتح النور ولا اسيبه. القرار البسيط بيشغل البري فرونتال كورتكس، وده الجزء اللي بيطفي وقت الشات داون، فبالتالي بيرجع يشتغل تاني. وفي معانا تكنيك هو اعاده بناء الطاقه مش القوه. اللي بيدخل الناس في منتال شات داون مش ضعف، ده نقص طاقه عقليه. وعشان كده الحلول الفعاله مع الموضوع ده انك ممكن تاخد ناب صغيره، تنام من 20 ل 30 دقيقه، او تاكل حاجه فيها سكر زي
زي تمر أو موز، أو تشرب مشروب دافي، أو تبتدي تتنفس بعمق وتاخد نفس عميق وتطلعه ببطء. أي حاجة هتعيد تشغيل الجسم العقل هيرجع معاه. في بقى 10 دقايق ذهبية عشان أخرج من المينتال شات داون. ده بروتوكول جاهز كده هقدمه لك بمنتهى البساطة. أول حاجة إن احنا نقعد مستريحين لمدة دقيقة، وبعدين نبتدي ناخد نفس عميق ونطلعه ببطء، ويكون جنبنا حاجة بسيطة كده نشربها، سواء مشروب دافي، شاي، قهوة، واتيفر. وبعد كده هنقوم ونغسل وشنا ونرجع نكتب 3 جمل، ونعمل مهمة صغيرة جدا من اللي كنا بنقول عليهم ننجزهم، زي كده 8% من أي حاجة احنا عايزين نعملها. وممكن نعمل أي مجهود، إن احنا حتى إن شاء الله نمشي دقيقتين وناخد قرار بسيط بس نعمله. وفي الوقت ده لازم نكون قافلين موبايلنا تماما. واحدة واحدة هنبتدي نرجع للمهمات الأساسية بتاعتنا. تجربة الناس مع البروتوكول ده مذهلة. وافتكر دايما المينتال شات داون في معلومة مهمة جدا لازم تكون عارفها، إن دماغك وجسمك بيحاولوا يحموك. زي ما سمعت، بيحاولوا يحموك. ومش بس كده، دول بيحاولوا تاني يرجعوك. وعشان تفهم ده لازم تحرك جسمك وتاخد خطوة صغيرة. ولازم تعرف ان مش كل حاجة هتتحل مرة واحدة، خطوة خطوة، وهتبدأ ترجع دماغك تشتغل زي ما انت عايز. ما تخافش من حقيقتك، كلنا بنحارب نفس المعركة. لو الفيديو لمس حتة جواك يبقى مكانك هنا. اول خطوة في التحرر انك تبص لنفسك في المراية من غير فلتر. اعمل لايك واشتراك وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. وقول لي في التعليقات ايه اكتر حاجة استفدت منها في الحلقة، وايه الموضوع اللي تحب نتكلم عنه في الفيديوهات اللي جاية. استنوني في فيديو جديد من نفسية بدون فلتر.